اللهم صل على سيدنا محمد آله کی عدد كل معلوم ملا استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد آله كل معلوم ملا استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد آله کی عدد كل معلوم ملا استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد آله كل معلوم ملا استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد آله کی عدد كل معلوم ملا استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد آله كل معلوم ملا استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد آله کی عدد كل معلوم ملا استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد آله کی عدد كل معلوم ملا استغفر الله الذي لا إله
إلا هو الحي القيوم أتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه كل ملوم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه كل ملوم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه كل ملوم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه كل ملوم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه كل ملوم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه كل ملوم أستغفر